دونك في هاد الفيديو هادي غادي نوريكم كيفاش تكتبوا ان ايديتوريال. الوغ غنديروا مثلا شير ليكتور اي شير. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. الوغ في هاد الفيديو هادي غادي نشوفوا كيفاش نكتبوا ان ايديتوريال. الوغ صفحة 37 38. الوغ ناخدو لو سوجي. En t'inspirant des éditos que tu as étudiés, tu rédiges un édito d'un journal de ton choix pour en exposer la vocation. Alors هنا بطلب منكم أنهم تكتبوا un éditorial, un article d'un journal. هاد l'article d'un journal غتبريزونطيو فيها bien sûr غتبريزونطيو فيها la vocation du journal, les thèmes, ainsi de suite. Alors باش نكتبوا واحد l'éditorial, التعريف ديال l'éditorial. Alors l'éditorial est un article qui figure à la une d'un journal, donc يكون في الصفحة الأولى ديال الجورنال. Il est rédigé par le rédacteur en chef ou là le directeur de la rédaction. تفهمنا؟ Alors من بعد عندكم la fonction ديالو. Alors بالنسبة لا fonction شنو هي لا fonction ديال l'éditorial. Donc la fonction ديالو هي exprimer le point de vue de la rédaction ou la présenter la vocation du journal. إما أن هاد لو ريداكتور اون شيف كيعطينا واحد لوبينيون ديالو على واحد الموضوع متعلق بالمستجدات، ولا كيعطينا لا فوكاسيون كيبريزونطي لو جورنال، كيقولنا شنو هما لي تيم تريتي بار لو. ensuite عندكم لا ستركتور. ملي كنقولوا لا ستركتور دان éditorial دونك عادة كيكون فيه ثلاثة ديال لي باراغراف. الباراغراف الاولى كنحاولوا ناتيرو لاتونسيون دي ليكتور على لامبورطونس ديال هاد لو جورنال هذا. الباراغراف الثاني كنبريزونطيو فيها لي تيم لا تيماتيك لي سوجي ولا لا فوكاسيون، ومن بعد كنتمناو يعني قراءة ممتعة للقارئ، يعني كنتمناو له انه يقرا هاد الجورنال هذا باش يكتشف هاد لي زاكتواليتي مثلا. ensuite عندنا لا تيماتيك. ملي كنقولوا لا تيماتيك هو يعني لي تيم تريتي باغ هاد الجورنال هذا. مثلا الا شفنا في لي جورنال اللي قرينا، مثلا قرينا ديفيرونس، قلنا بان ديفيرونس كيهضر على لو ميلونج دي كولتور ولا الاختلافات اللي كاينه ما بين الثقافات. وهضرنا مثلا على لو جورنال دو جون كيت بور فو اللي كيهضرنا مثلا على الميز العنصري. دابا مثلا عندكم يعني لي تيم لا تيماتيك كتعزلوا واحد لا تيماتيك دو جورنال. حتى لو شوا ديال لي زيماج خصو يكون عنده علاقه بهاد لي لا تيماتيك. الو بالنسبه مثلا ليكولوجي لونفيرونمون لا ميوزيك لا دونس فوالا دونك لو تياتر لا بانتور ainsi de suite. Alors عندكم دابا لو بلان. الوغ بالنسبه لو بلان اللي غادي نعتمدوه في هاد ليديتوريال، دونك غادي نحاولوا نختصروا على ثلاثه ديال لي باراغراف. الباراغراف الاولى هو امبليكي لو ليكتور ولا انسيتي لو ليكتور ولا اتيري لاتونسيون دو ليكتور، كنستعملوا واحد الجمله اللي كتير لاتونسيون دي ليكتور. الباراغراف الثاني غادي نهضروا على المواضيع، والباراغراف الثالثه غادي نديروا واحد لا كونكلوزيون اللي غادي نديروها مثلا غادي نوريكم كيفاش غادي تصوبوها. ensuite عندكم امبليكي لو ليكتور. كيفاش تامبليكي لو ليكتور؟ نعطيكم مثلا دي فراز يوتيليزي. قدر مثلا تبداو بهذه الجمله هذه. ملي كنقولوا داك لو نون دو جورنال اللي عندكم هنايا هي لو نون دو جورنال، دونك هاد البارتي هذه غتحيدوها وتكتبوا بلاصه السميه ديال الجورنال اللي بغيتو نتوما. مثلا غنقولوا كما غنوريكم ابخي مثلا لو موند اي دو روتور، يعود من جديد. دونك هنا واحد الجمله بحال كتاثيري لاتونسيون دي ليكتور. نقدر نستعمل مثلا هاد لا فراز دي سو جورنال ايديتي سبيسيالمون بور فو. دونك هادي هما الجمل الاولى اللي غادي نبداو بهم. دونك هادو هما لي فراز اللي غادي نبداو بهم في الباراغراف الاولى. ensuite عندكم بريزونطي اون ايدي. دونك ديجا قريتو واحد الدرس فيه بريزونطي اون ايدي، غتلقاوها في صندوق الوصف، غتلقاو كيفاش تبريزونطي اون ايدي. يعني بارمي لي زيكسبرسيون اللي كنستعملو كاين مثلا il s'agit de c'est évoquer parler de traiter de. دونك هاد الكلمات هادو وهاد العبارات هادو خصنا نستعملوهم ملي كنكتبوا ليديتوريال. تفهمنا؟ دونك خصنا نستغلوا هاد الشيء باش نكتبوا ان ليديتوريال. بقالنا دابا جوجي ابريسي كريتيكي. قرينا واحد الدرس فيه كيفاش نستعملوا ان فوكابولير ميليوراتيف ولا بيجوراتيف باش نعطيو واحد القيمه للجورنال ديالنا. داكوغ، من الاحسن نستعملوا دي زابريسياسيون ولا دي جوجمون دي فافورابل. وباش نديروا هاد لو جوجمون فافورابل كنستعملوا دي زادجيكتيف ولا كيتسمى لو فوكابولير ميليوراتيف ولا لو فوكابولير
بوزيتيف. دونك باش تفهموا شنو هما هاد لي لو فوكابولير اميليوراتيف غتمشيو لا لوسون ديال جوجي ابريسيي كريتيكي، غتلقاو فيه الشرح اون ديتاي. دونك هنايا عندكم مثلا ميور جينيال موتيفون اكستراوردينير انسي دو سويت. دونك هادشي كامل خصنا نستغلوه فاش في لا ريداكسيون. الوغ هنايا عندكم الا لاحظتوا هنا عطيتكم ان اكزومبل. الوغ غادي نشوفوا كيفاش هاد لي زيليمون هادو اللي قرينا اللي شفنا افون كاينين في هاد ليديتوريال هذا. الوغ قلنا كنبداو باغ اون فراز بور امبليكي لو ليكتور، نقولوا شير ليكتور اي شير ليكتريس، لو موند est un journal scolaire de l'école La Joie, elle est édité spécialement pour vous. دونك هاد الجمله هادي كامله كنحاولوا نامبليكي وكنحاولوا ناتيريو لاتونسيون دي ليكتور مزيان. الوغ هنا درنا سو جورنال، هادي هي الباراغراف الثاني تفهمنا. سو جورنال كونتيان دي سوجي انتريسون. دونك هنا غادي نهضروا على لا تيماتيك دي جورنال. هاد الجورنال هذا شنو فيه مواضيع مهمه. دونك شنو نستعملنا مهمه. دونك سي بور جوجي بور ابريسيي، باش نعطيو واحد الاهميه للجورنال ديالنا اللي كيهضر على لي زاكتواليتي دو نوتر كوليج، كيهضر على المستجدات ديال الاعداديه اللي حنا فيها. هنايا وايضا شنو عندنا لي فواياج لي زيرونس هما داك لي بالاد، وعندكم بيان دوطخ سوربريز. فما دوك ملي كيقول مثلا انا مثلا كقارئ وكنقول كنقرا مثلا il y a bien d'autres surprises، يعني كاين مفاجآت اخرى كيتولد عندي داك لا كيوريوزيتي وكنحاول نقرا هذا الجورنال. دونك توجور دونك ليديتوريال كنحاولوا ناتيريو لاتونسيون دي ليكتور. وفي التالي كاع باش نسدو هاد ليديتوريال كنديروا مثلا بون ليكتور ا توس. دونك هادشي بسيط ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك هنا عندنا قلنا ثلاثه لي باراغراف فهمنا. دونك عندنا ثلاثه لي باراغراف. عندكم الباراغراف الاولى هي نلونوها بالاحمر مثلا، الباراغراف الثانيه اللي هي كانت بريزونطو فيها لا تيماتيك، وبقات لكم الباراغراف الثالثه اللي فيها دونك هنايا لا كونكليزيون.